Hola, ¿cómo estás? Buenas tardes. Espero que estés súper bien. Estáis súper bien. Perdóname por la tardanza, porque tengo algunas cositas personales y por eso he tardado mucho. Os pido perdón a todos mis seguidores. تعتذر على التأخير لأسباب شخصية. إخواني أخواتي، كما شفتوا في الحصص الماضية، آخر حصة كنا شفنا فيهم لوس أنتونيموس. لوس أنتونيموس هما الكونتراريو د لاس بالابراس. غراندي مثلا، بيكينيو، فاسيل، ديفيسيل، لا بيضا، لا مويرتي، يعني العكس. واليوم إن شاء الله سوف نتطرق إلى درس جديد، وهو قبل ما نطرق لهذا الدرس كنتمنى منكم تفاعلوا معنا شويه، ابوني وجيم وتعليق، تحفزونا شويه، كتبانوا لي ناعسين مره. واليوم ان شاء الله غنطرقوا لواحد الدرس بريبوزيسيونيس. لاس بريبوزيسيونيس هما también muy importante en la lengua española, en cualquier lengua, no solamente en la lengua española. يعني الروابط باش كيربطنا الجمله. واليوم ان شاء الله سوف نتطرق الى لا بريبوزيسيون دي. لا بريبوزيسيون دي غنشوفوها فوقاش كنستعملوا لا بريبوزيسيون دي. راه كاين بزاف، كل نهار نبقاو نشوفوا وحده ونشوفوا الاخيمبلوس، الامثله، باش نعرفوهم مزيان، باش ما يكونش عندنا يعني الاخطاء بزاف في تركيب الجمل. Ahora vamos a ver nuestra lección. Es muy importante la preposición de. Aquí tenemos la origen, materia, contenido, posición y parentesco. La origen هو الأصل. origen هو الأصل. materia هي المادة. المادة باش كدير شي حاجة، مثلا بحال الباب، مثلا باش مصنوع الباب مصنوع من الخشب اكسيتيرا. contenido المحتوى. المحتوى شي حاجة، مثلا دايش عندك شي كتاب ولا شي اخر، علاش كنهضر المحتوى؟ بحال هاد القناه هادي المحتوى ديالها هو تعلم اللغه الاسبانيه. المحتوى ديالو هو بان درنا هاد القناه، نشأنا هاد القناه هادي ودرنا المحتوى ديالو تعلم اللغه الاسبانيه باش تستافدوا منها نتوما. و بوسيسيون هي الغو بروبيو، يعني شي حاجه ديالك، الامتلاك ديالك، الغو بروبيو. اي بارنتيسكو هذه متعلقه يعني بالعلاقه، الجذر، بحال الا كان الاخوه ولا شي حاجه، الجذر. Ahora vamos a ver cómo podemos hacer de preposición en una frase. يعني فوقاش كنستعملو cuando usamos la preposición de. فوقاش كنستعملو هاد preposición de. عندنا هنايا origen كنستعملوها في الاوريجين. مثلا عندنا هنا ejemplo: Paco es de España. Paco es de España. ¿De dónde es Paco? منين هو هاد Paco؟ Paco es de España. Paco es de España. Paco من اسبانيا. هاد اسبانيا كتعودنا على الاوريجين، وهاد دي هادي هو بريبوزيسيون اللي كنركزوا عليه، اللي كنهضروا عليه حاليا. بريبوزيسيون دي، هذا الرابط هذا. Paco es de España. منين هو هاد Paco؟ Paco es de España. وعندنا هنا ماتيريا مادية، شي حاجة مادة. vaso de vidrio. الكاس ديال الزجاج. ديال هاد الكاس، واحد بلاستيك ولا د الكومة ولا د الدجاج ولا د أي حاجة، المهم فاسو دي فيدريو هو الزجاج. باش نصنع هاد الكاس مصنوع بالزجاج، هادي يعني الماتريا باش نصنعها. قد نقولوا هنا لا بويرتا دي ماديرا. لا بويرتا دي ماديرا، مثلا الا كانت هنا لا بويرتا دي ماديرا يعني الباب مصنوعه من الخشب، ماديرا هي الخشب. اي الكونتينيدو هو المحتوى، كما قلت لكم. مثلا هذا المحتوى ديال القناه هو التعلم باللغه الاسبانيه. وهنا عندنا الكونتينيدو هو نوفيلا دي امور. يعني المحتوى ديال النوفيلا هو الحب. المحتوى ديالها هو الحب، يعني كتكلم على شي قصه مثلا الحب. نوفيلا دي امور، الكونتينيدو ديالها من داخل هو كتكلم على الحب اكسيتيرا. بوسيسيون هو الامتلاك، يعني شي حاجه تكون ديالك. الليبرو دي بيدرو ديال من هذا الكتاب هذا بيدرو.
ماشي ديالي اولا شي واحد ولا ديالك انت. هذا الليبرو هذا الليبرو دي بيدرو، الليبرو دي بيدرو، هذا الكتاب ديال بيدرو. بيدرو هو بيرسونا يعني السميه ديالو سميتو بيدرو. وعندنا بارنتيسكو. بارنتيسكو يعني قلت لكم جذر يعني شي بحال كتنصب علاقه بيناتهم. لا إرمانا ذي أنا، أخت ديال أنا. هادي اختاد هادي، هادي اختاد هادي. لا إرمانا ذي أنا، بارنتيسكو. بالي أورا voy a repetir por favor tenéis que concentrar bien. خصكم تركزوا معايا مزيان باش تعرفوا هاد البريبوزيسيون فوقاش كنستعملوها. بالي فامونوس. الأوريجين قلت لكم باكو es de España. Como decimos el origen Paco es de España. يعني origen الأصل Paco es de España، يعني الأصل ديالو إسبانيا. Por ejemplo podemos decir por ejemplo زكريا es de Marruecos. زكريا es de Marruecos، الأصل زكريا من المغرب. ماتيريا باسو دي فيدريو، باسو دي فيدريو، الكاس من الزجاج. ماتيريا يعني الماتيريا. والكونتينيدو لا نوفيلا دي لامور como decimos. Posesión el libro de Pedro، el libro de Pedro. Posesión يعني شي حاجة الامتلاك ديالك، ديال من هذا الكتاب هذا. جبرتي شي كتاب على الطابلة ديال من هذا الكتاب el libro de Pedro، الكتاب ديال بيدرو يعني شي حاجة posesión. و بارنتيسكو لا إرمانا دي أنا، يعني العلاقة اللي كتربط الآخر شي واحد بالبارنتيسكو الجذر ديالو. لا إرمانا دي أنا، الأخت ديال أنا. ولهذا إخواني أخواتي أتمنى أن تكونوا قد استوعبتم معنا هذا الدرس، ونرجو منكم التفاعل والاشتراك في القناة والاشتراك مع الصحاب ديالكم، وديروا جيم وكومنتير. وأعانكم الله. سوف أراكم في الدرس القادم، وإلى اللقاء.